عايز اقول لسياده الرئيس كل سنه وانت طيب، النهارده عيد ميلاده والنوبه كلها بتعزه وبتحبه طبعا، وكنا نتمنى وجود الرئيس عبد الفتاح السيسي معانا اليومين دول بالذات اكتر من اي يوم، واحنا عارفين اللي هو بيعز النوبيين وما يتاخرش علينا خالص نهائي، واحنا بنقول لك اولادك واخواتك كلنا محتاجينك يا رئيس، عايزينك تكون موجود دلوقتي معانا عشان انت ابونا كلنا، فحضرتك لازم تكون موجود عشان تشوف كل حاجه بعينيك، واحنا كاهالي النوبه عامه لما نشوفك هنرتاح نفسيا.